تقطع. ما فهمتش كاينه. جو بونس با كو سي القلوب باسكو قاعد يتقطع مره واحده. مي بون خلينا نكملوا. مرحبا مرحبا مرحبا. الحمد لله الحمد لله. بيان سور نرجع لكم. ها يعني تقص هكاك عايبك هيك تقص في وجهكم شغل واحد عنده ضيف ودخل يرقد. هلا كان لازم نعاود نرجع، والا كي نكونوا نحكيو على حاجه فيها احترام وفيها يعني ويلا القران، وكنت نحكي على القران ويتقص وما نرجعش. يعني قاعدين نحكيو على حبيبي الله سبحانه. الوغ كي تقعدي بنتي تقراي في القران وش يصرى كيما كلمه الله اكبر. الله اكبر هذيك فيها سر كبير، اوكي؟ والشيء يكبر بوم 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 بوم. لي الجاليه satanique, pardon, les gens comme dyslexiques ou les gens dark, noir et tout, ok, ils ont créé parce que حافظين القرآن حافظين الشيء حافظين. ils ont créé من كلمة الله أكبر حاجة تخوف، وربطوها بالرهبة وربطوها بالإرهاب، وخلاو الناس كي يسمعوا كلمة الله أكبر يقفلوا ودنيهم شيء. وكلمة الله أكبر باش تعرفوا القوة نتاعها تتقال شاك مينوت في لو موند انتيي بلا ما تحبس. عملوا لها حسابها في لي 24 اور. بصح autant que énergie، اوكي؟ الغاشي ولا يخاف يقول هوا. الا باغ اكزومبل لي جون يزابيت على ليترونجي وما نعرفش هي غير تقول الله اكبر كش مرة حاجه راح تتفلق يهبطوا في الارض. مع انه كلمه الله اكبر كي تقولها الحاجه كيما هكا وتكبر، الحاجه كيما هكا وتكبر. سافو دير كي انت تحطي القران لازم باغ اكزومبل تتخيلي نفسك، اوكي؟ كي تجي تقراي القران ما تقعديش لا في شوكه لا حتى شيء، اقعدي في النص نتاع باغ اكزومبل الصالون ولا bonsoir bonsoir de Lila. Et qu'est-ce que tu fais? Tu vas commencer à voir التموجات تولي في تسبيح تولي وانت تقراي اللي مو اللي خارجين من القرآن عاملين ان سيركل عليك، ولو سيركل هذيك تبدا عامله كيما الموجه. اول موجه تاني موجه عم بالكم الموجه هذيك وين تمشي وين تروح. سي على انفيني. عملت لكم المره اللي فاتت كنت تشوفوا في الان ال بي كيفاش باغ اكزومبل تقعدوا تعملوا. عملتها لكم يعني خفيفه برك، بس كيفاش تقعدوا تشوفوا تمشيوا وكيفاش تخرجوا من الكور نتاعكم حتى تطلعوا تعديوا لا فيل نتاعكم، تعديوا وتخرجوا من البي نتاعكم، بعديك تخرجوا من الارض كامله، وبعديك تخرجوا من الكوزموس، ومن بعد تخرجوا من الميلك واي، ومن بعد تخرجوا للونيفير، ومن بعد حتى توصلوا لعالم الامر باش تشوفوا لافونيغ نتاعكم، اوكي؟ ومن بعد كيفاش تعاودوا ترجعوا. سي لا ميم شوز مع القران. كي نقول لكم لي مو اون ان بوفوار، اكبر بوفوار في يديكم pour inviter l'énergie positive, c'est le Coran ou la Bible pour les gens, les chrétiens, ou l'Old Testament, le Taurat pour les juifs, ok? Dans n'importe quelle religion, اللي عندهم المانيوال اللي في يدهم هذاك ويعرفوا كيف ماش يستعملوه. Alors au lieu تبداو par exemple تقراو القرآن باش تقراوه، اقراو القرآن باش يقراكم. et c'est vraiment différent. خلي القرآن يقراكم. ادخلوا في قصص،
ادخلوا في فريمون في العالم اللي يحب يدخل في العالم، يدخل في العالم هذاك. اوكي، فهدايا ان دي وقلت لكم لي جون اللي تاع البيليي عملوا بوندون 21 جور سورة الواقعة، جربوها وعملوها وشوفوا واش راح يصرى. اوكي، alors القرآن c'est un des outils, des atouts les plus forts. Maintenant aussi, pour attirer la bonne énergie. ايه تغم بعد نقول لك دليل روح يتفرج على الفيديو، شوفي ما تبدينيش من بعد نزيد ندخل لكم في هذا، بس خلوني نكمل باش ندخل لكم في 2022. كاينه حاجه ثاني qui est très très important انكم vous devez commencer à vous éduquer على les mots اللي تخرجوهم من فمكم، على واش حابين تجبدوا لحياتكم. نعمل لكم بربي ان شاء الله ماني حابه نكتب كتيب صغير على الموضوع هدايا وعلى الاشياء اللي احنا يعني الافارقه والعرب والنورث افريكا اللي يعملوه ويكون غلط كما كلمه نموت عليك، ونقول لكم علاش وش يصرى ولا تقبرني وعلاش ما نقولوهاش وش يصرى. حابه نعمل لكم كتيب هكا بربي ان شاء الله، غير نلقى الوقت. Alors, teni, les mots, comme les mots sont magiques, ça veut dire que تقدري تستعملي les mots باش يخدموك انت ومش تخدمي الحاجة النيجاتيف ولا الدارك. c'est très important. Alors كل مرة par exemple تعودوا تسألوا الله، نحبس الواحد بداو يسقسيوني على الله، هاني نحيت الكومنتير حتى نكمل باسكو ناس الخير نتاع يوتيوب يستناو الفيديو واني قاعده نجي نعمل فيه هنا في الانستغرام ونروح نحطه في اليوتيوب. Alors ces choses-là sont très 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 importantes. كي تجيو تقراو القرآن ما تنساوش كيفاش تحطوا الكوكسيس نتاعكم، اوكي تهزوا نفسكم تحطوا الكوكسيس، تعملوا مخده تحطوا الكوكسيس وتعملوا لا كولون فيرتيبرال نتاعكم قد وعلاش pour que vous devez commencer à être channeled باش باسكو كي تقعدوا في une position اوكي ما كمش مقوسين ظهركم وما كمش هكا وما تقعدوا قد اوكي ومربعين، اللي يصرى انه يعود هذا هو يعني كي يقول لك واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، يعني ما هوش تحكمي في حبل كيما هكا، كلنا من هنا نبداو نكونوا كونيكتي. الوغ كلش يهبط هنا، كلش يتصب هنا، كيما يتصب هنا الحميم هنا يتصب النولج. قبل ما تبداي تقراي القرآن يا رب يا حبيبي يا الله أنت تعلم وأنا لا أعلم، أنت تعلم وأنا أتعلم، وافتحي مخك ورايحة تلقاي الداتا كلش يهبط عليك ديزانفورماسيون، تولي انت تيلمون اكسيتي، تولي تيلمون حوايج قاعده تبدل في حياتك، تولي انت تحبي تبارطاجي مع الاخرين. اون توس كونيكتي اي تو تي كونيكتي، وهذا هو اللي يخليني نبدا باش نهضر على 2022 كومون تو تي كونيكتي. Alors comme on voit par exemple il y a pas mal de choses qui sont en train d'arriver dans le monde ومنهم il y a les trucs qui vont être vraiment يعني الكراش كبير قبل ما نكملوا لو تريمستر اللي قلت لكم حتى الافريل، مي راح يكون فيه كراش كبير. والا باغ اكزومبل لي تروك اللي هاوزة تقاس لي تروك اللي هما باغ اكزومبل فيكتوريا سيكريت، هذوما لي غراند مارك. Par exemple, Nissan, par exemple, il y a beaucoup de marques qui font déclarer faillite.
Et c'est pour ça 2021 quand on نقول لكم لموا الكاش لموا الكاش لموا الكاش لموا الكاش راه وقت الكاش باسكو تحسبوا باللي راهو الشيء فض الشيء